السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. كيف أخباركم يا حلوين؟ إن شاء الله الجميع يكون بخير. إني أحبكم في الله، مربين طيور الزيبرا وطيور الزينة بشكل عام. طبعا الطيور ولرب الطيور، يعني نصيحة من خلال تجربتي الشخصية. يعني وانت بدك تربي طيور لا تفتش انه انت على الجانب التجاري. عشان تنجح انت بتربية الطيور، اول شي بدك تعرف نوع الطيور اللي انت راح تشتغل عليها. مثلا انا حاليا عندي طيور الزيبرا مثل ما انكم شايفين. طبعا هاي انا كيف مربيهم، هاي السلاكة او هذا القفص. وفوق كمان في عندي طيور البادجي او العاشق والمعشوق. بس اليوم راح نتكلم عن طيور الزيبرا، لأن الطيور هاي دمها خفيف وبسرعة تتكاثر وما بدها هالتعقيدات يعني، وتتأقلم بجميع البيئات، وطيور منتجة. اليوم راح أعلمكم، راح أفرجيكم شلون بدنا نقدملهن الخس، وأنواع الخضار شلون تقدمونهن، وشو هي الشروط لحتى تنتج عندك طيورك بسرعة وبأقل وقت وأقل مجهود. أول شي أخوي المربي، بدك تعرف شغلة. طبعا كل إنسان يحكي عن حاله. هذن الطيور رب العالمين قال: وما من شيء إلا يسبح بحمده. هذن الطيور أمانة برقبتك أنت، مازال أنت اشتريتهم، بدك تدير بالك عليهم، لأن هذن يعني يسبح لله عز وجل. بدك تعتبرها مثل أرواح. واللي ما يعرف يربي عصفور بقناعتي أنا الشخصية ما راح يعرف لا يربي ابنه ولا يطلعه مثل ما بده. ما راح أطول عليكم. أول شي بتربية العصافير الجنة لازم تعرف الذكر يا أخوي من الأنثى. طبعا مثل ما انكم شايفين، اللي شايفين أول واحد هذا ذكر. الذكر دايما يكون خدوده حمر أو برتقاليات. ووقت يكون بالغ العصفور الذكر بيكون المنقار تبعه أو الكير تبعه أحمر. كل ما يكون أحمر كل ما يكون أكبر بالعمر وجاهز لأكثر. طبعا ماكسيمون بده 60 يوم الفرخ يصير بالغ. والطيور أنت حسب ما بتعودها على نظام الأكل هي راح تتعود معك، لأنه هي موجودة بقفص. لو أنا بالبرية بموطنها الأساسي أستراليا أو دول الغرب، هي بالبرية يعني بتعرف منين تجيب الكالسيوم، بتعرف منين تجيب البروتين، بتعرف. بس لأنك انت حاطها بالقفص ما راح تعرف. انت لازم تعلمها على طبيعة الغذاء اللي هي لازم تتغذى عليه. اليوم راح افرجيكم شلون راح نحط لها الخس. طبعا الطيور راح تتعلم عليك وتتعود عليك مع الايام. مثل ما انكم شايفين هذا الخس. طبعا انواع الخضار: الخس، الجرجير، النعناع، التفاح، جميع الخضروات يمشي حالها، لأن كل خضار رب العالمين حاط فيه فيتامين أو مادة بتفيد البشر وتفيد الطيور، بتفيد كل المخلوقات اللي ربنا سبحانه وتعالى خلقها. وشغلة ثانية، المي لازم تكون مفلترة نظيفة يعني. ولازم انت المشربية تبعك لازم كل يوم تغير المي أو يومين، مشان البكتيريا والجراثيم ما تربى قلب المشربية تبع العصافير. طبعا أنا هن متعودات علي. شوي ثانية راح يصيروا ينزلوا ياكلوا ملخص. وغير هيك يا شباب تحتاجون لعظمة المحار. كل بلد يعني يطلق عليها اسم شكل. هاي العظمة غنية بالكالسيوم. هاي العظمة تخلي الأنثى ما تاكل معك انت البيض. يعني بإخوة إذا لاحظتوا، الأنثى تحط البيض بيض بس ترجع تاكل بيضها، لأنه في عندها نقص بالكالسيوم. لازم توفر لها هاي العظمة صيفا شتاء، بالليل بالنهار لازم هاي العظمة تكون موجودة.
شايفين العصافير بلشت تاكل بالخس لأنها محتاج هذا البروتين. وشغلة ثانية يا شباب، لازم انت مثلا الدخن اللي انا حاطه او الحبوب اللي انا حاطها لازم كل يوم او يومين انت تشيلها وتنفخ عليها، لانه العصافير بتكون قشرت الخارجي واكلت الداخلي، بيصير بذور عندك القشور هاي لازم تتخلص منها. ولازم انت طبعا انا محكي لكم شرح مفصل شلون انت راح تتعامل مع العصافير اذا اول مرة حضرتك تشتري عصافير. اول ما بدك تشتري عصافير مثل ما انكم شايفين يا شباب، هاي اول شغلة. اول ما بدك تشتري عصافير ورحت انت لعند محل العصافير، ما لازم تقرب على العصافير، لازم تكون انت بعيد، ابرك على جنب مترين ثلاث وتفرج على نشاط العصفور. لا يغشك البائع، لان ببعض عالم بتبيع البعضة بتبيع العصفور مرضان والى اخره، وانت مجرد انك تقترب منه راح يخاف العصفور بده يتحرك اذا كان مريض ولا كان مانو مريض. لازم تنتبه من الشغلة هاي. بعد عنا العصافير وتتفرج، الانشط اخذه ذكر ولا انثى مو مشكلة. ولازم تشتري انت عش مثل هاد اذا انت عندك امكانية تشتري مثل عش مثل هاد. طبعا انا في فيديوهات ان شاء الله راح اعلم حضراتكم شلون انت تصنع عش من حي شي موجود بالبيت. علبة لبن مثل هاي بتصير، اي علبة كرتونية راح تصير، مو مشكلة عند العصافير. العصافير هي راح تعرف كيف تنسج العش تبعها وتعمره. ولازم يكون المحل اللي انت حاط فيه العصافير بعيد عن الولاد والاطفال وبعيد عن القطط اهم شي. ومو كل يوم نفتح القفص ونطلع اذا باضوا ولا ما باضوا والى اخره. انت عليك بس تقدم لهن المي وتقدم لهن الاكل وتقدم لهن الخضروات، وما بتحس وتدري الا العصافير لوحدهم بضوء. اسهل انواع الطيور بالتربية وبالانتاج هي طيور الزيبرا، اسهل انواع. اما عندك هون البادجي صعب شوي، لازم توفر له بيئة خاصة به. طبعا راح افرجيكم الانتاج. طبعا مو مشكلة، مثلا مثل ما انكم شايفين هذا العصافير البيض هذن، هاي العصفور هاي الانثى من نوع ثاني مو مشكلة، ابيض احمر اصفر مو مشكلة. اذا كانت انثاية المهم بده يكون موجود ذكر. مثل ما قلت لكم الشباب هذول الاثنين الذكورة، شايفين الخدود كيف اللي على الجنب لون برتقالي ماشي، وهاي انثاية. انا راح اجيب لكم العش تبعهن وشوفوا الانتاج تبع هاي لوحدة بس غير الثانية. طبعا انا عم اشيل وافرجيكم يا شباب عشان تعرفون كيف نربي طيور الزبرة. انت مو ضروري كل يوم كل يوم كل يوم كل يوم تتفقدهن، لا اتركهن على راحتهن. بسم الله الرحمن الرحيم. مثل ما انكم شايفين يا حلوين، بعنا عصفور هذا فرخ، وهذا الثاني، وهذا الثالث. طبعا الأنثى تبيض حسب، يعني كل ما كان الغذاء كويس ومتنوع وفيه جميع الفيتامينات، العصافير راح تنتج معاك بسرعة بوقت قصير، وعدد البيض راح يكون أكثر. بس مو ضروري كل البيض يفقس. أول شي هاي شغلة من رب العالمين على حسب ما يرزقك رب العالمين. ثاني شغلة طريقة التخصيب، إذا الذكر خصب البيض كله ولا لأ. مثلا أنا هذول الأربع عصافير كانوا 8 بيضات وطلع منهم 4. الحمد لله رب العالمين. 4 نعمة كريم، 4 عصافير من أنثى وحدة. طبعا هذن العصافير 30 يوم 35 يوم وراح ينفطموا العصافير. ومثل ما انكم منتبهين يا حلوين، هذا العصفور مثلا هو اكبر واحد بين اخوانه،
مشان هيك الريش مكتمل عنده، عم يكتمل أكثر من هذا. هذا أصغر واحد بيناتهن، هذا وهذا. شوفوا شلون هسه على الزغب الناعم، لأنه الكبير أول واحد يفقس هو أكثر واحد بياكل من أمه. ماشي، يعني 60 يوم عفوا 35 يوم بيكونوا مفطومين. وقت انت بتفطمهم بدك اجباري تطلعهم من القفص الاساسي، تحطهم بمكان ثاني لوحدهم. مثلا عندي قفص ثاني احتياط، لانه هذن الطيور معمول لكم منتجات. الاب والام راح يطلعوا الفراخ لبرا مشان يرجعوا يبيضوا مرة ثانية. واذا كانوا موجودين هن بنفس المكان وبنفس العش، راح يتم يعني معارك شرسة راح تصير بيناتهم، بيجوز يموت العصافير عندك. انت بهالفترة هاي مثلا عد ترخ مثلا واحد فقسوا البيضات وطلعوا معك الفراخ، عد من واحد شهر 35 يوم شيلهم وحطهم على جنب. بس وقت بدك تشيلهم وتحطهم على جنب، اتأكد انك انت نفس المشربية يلي كانوا يشربوا فيها تحطها بالقفص الثاني، لبين ما يتعلموا على اي مشربية يشربوا. طبعا في ناس ما بتنظف العش، بس انا بنظف العش. ليش؟ لان بعرف كيف بنظفه، بعرف كيف برجعه مثل ما كان. انا ما انصح الكل انه ينظف العش للمبتدئين بس فقط. يعني معك بالايام انت رح تعرف شلون تنظف العش، لان العش مثل ما انكم شايفين يا شباب كله فضلات وبراز، اكرمكم الله، برازهن لان هن موجودات في العش. طبعا نجيب الثاني، نجيب العش الثاني نشوف شو عنا هون. عنا يا شباب 4 بيضات. هذا يعني بدهن 12 يوم 11 يوم ان شاء الله وتعالى من اول بيضة ينحط يفقسن البيضات. اني يعني عم طولت عليكم بالفيديو، اعذروني، ولكن بس مشان افيدكم، لان اللي فيه خير للناس فيه خير لدينه ولوطنه ولجماعته. لانه اذا انتبهتوا على اليوتيوب 1000 مقطع على اليوتيوب وفوتونك ب60 حيط ولازم كذا ولازم كذا. لا يا عمي، شغلة فاضية ما بدها اي شي. بس انت خلص يعني لا تظل كل يوم مشغول بالك ليش ما باضوا ليش ما باضوا، لا بس اهتم فيهن. طريقة الاكل، عظمة الكالسيوم هاي قلت لكم عليها، ما بعرف انتو بمناطقكم شو بسموها، والمي تكون نظيفة، ونوعلهم بالاكل. وان شاء الله باذن الله تعالى راح يصير عندكم انتاج وتصيرون من المحترفين. لانه على اليوتيوب مثل ما قلنا يفوتونا ب60 70 حيط وعلى الفاضي. انا احبكم في الله، وانا القناة هاي عاملها مو الي الكم. وكل واحد عنده سؤال او استفسار حطوا لنا اياه بالتعليق. واتمنى انكم تشتركون بالقناة وتفعلوا لنا زر الجرس ان شاء الله تعالى، حتى يصلكم كل جديد بعالم الطيور، الزيبرا او البادي او الكنار والى اخره. إن أحبكم في الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.